بمناسبة شهر أكتوبر الوردي للوقاية من سرطان الثدي، جبت واحد الضيف، الفنان الشغوف والموهوب والزوج الطيب المميز. المميز أسامة رمزي. هنا زيد التصفاق. باش يشارك معنا في واحد ال challenge. شرف ليا وتحية للجمهور الكريم. مرحبا بك. الله يبارك فيك، شكرا. غادي نعطيه بزاف ديال الافكار اللي كنسمعوها بزاف على سرطان الثدي وغيجاوب صحيح ام خطا. مستعد؟ مستعد. الرضاعة الطبيعية كتقلل من احتمال الاصابة بسرطان الثدي. انا صراحة ما عرفتش الجواب، ولكن غنقول فعلا الرضاعة الطبيعية كتقلل احتمال الاصابة بسرطان الثدي، خصوصا بالنسبة للمرضعات لمدة طويلة. يعني هذه حاجة كيستافد منها ال bébé وحتى الام. جميل. السؤال الثاني. سرطان الثدي كيجي غير النساء. لا شنو قلت انا؟ قلتي لا. زعما فهمت السؤال، ولكن واخا بنسبة قليله بزاف، يعني الا جينا نشوفوا بين جميع الحالات كنلقاو الرجال 1%، ولكن كاين حالات ديال الرجال كيجيهم سرطان الثدي. واش مزيل العرق كيتسبب في سرطان الثدي؟ كنتمنى انها تكون لا. ما كاين حتى شي دليل علمي كيربط سرطان الثدي بمزيلات العرق. فيها باس. كاين دراسات اخرين اللي فيهم الخمول، سوء التغذية، داكشي كامل اللي بزاف كيديروه وبصح مرتبط بسرطان الثدي. donc je pense بنادم اللي خايف على صحته يبدا بهادو ويدير مزيل العرق. الكشف عند السيدات خصو يبدا ابتداء من 50 عام، حيت تقدر تكون 45 وتقول بيني نقول 50 عام. هو c'est vrai les recommandations اللي كانوا كيقولوا 50 عام، ولكن دابا زادوا هبطوا ل 40 عام. لاحظوا ان اول حاجة سرطان الثدي غادي كيتزاد حتى عند les jeunes، ماشي غير الناس الكبار. et الكشف المبكر كيوقي من خطر الوفاة. donc شحال ما عرفوه قبل، شحال ما السيدة واخا يكون فيها كتقدر تنجا. هاد القضية ديال الكشف المبكر باقي كنعقل، كنت واحد الاغنية كنت شحال هادي ديال لازم نحارب كل الجهود سرطان الثدي بلا حدود، عرفتها؟ كانوا كيهضروا على الكشف المبكر. هذه هي اهم حاجة صراحة. l'autopalpation كتقدر تعاون في الكشف المبكر على السرطان. هي تبدا تقلب. هو باينة حيت تقدر تكون شي ولسيسه ولا حاجة. تماما. هو c'est vrai ان l'autopalpation خاص المراة ديرها في اي عمر، زعما même الصغار، وكتقدر ت palper واحد الولسيسه مثلا. الاكثرية ديال داك الولسيسات ما كيكونوش des cancers، زعما ما عندكش لاش تخافي غير ت palper شي ولسيسه تخلعي. غير هي الا كانت شي ولسيسه خاصها surveillance. في اكثرية ديال الحالات ما كتكونش cancer، ولكن مزيان ان تبقى تراقب راسك. وزائد bien sûr اي تغيير في الشكل، اي تغيير في شي افرازات، شي دم ولا شي قيح ولا شي حاجة anormale، شي تغيير في اللون ديال البشرة، اي حاجة anormale خاص استشاره مع الطبيب. comme ça نبقاو في safe zone وصافي. وشكرا على قبول الدعوة. شرف لي، انا ساكنة هنا اصلا. donc وقت ما احتاجيتي لي غادي نجي.